Normal دوكا كلشي في التيك توك صاري في الفيسبوك، راه الاخر منها يعني بكل صراحة قصره وضحكه وقصره وضحكه ainsi de suite ورايحه، هذا ما كان faut passer le temps، هذا ما كان.